بس إسرائيل إذا تدمرت قادرة ترجع تعمر. ونحن فينا نرجع نعمر. كيف؟ غصب عنهم بيدفعوا، هن وإجرهم على رقابهم العرب بيدفعوا، هي وإجرهم على رقبتهم، هي وإجرهم على رقبتهم. ليه؟ لكل حكام بده يدفعوا بالقوة. ليه؟ نحن ما تركنا حدا صاحب بتخرب بلدانهم. كيف؟ لا هيدا تهديد. إذا ما ساعدونا بال طبعا غصب عنهم، هن وإجرهم على رقبتهم. مش إنه بدهم يدفعوا، هن وإجرهم على رقبتهم. إذا قالوا ما بدنا نرجع نعمر لبنان، بتشوفي شو بيصير. عم نعمر أمة حزب الله. بتشوفي شو بيصير فيهم، بتشوفي شو بيصير فيهم، بتشوفي شو بيصير فيهم. وأنا أتمنى على الأمير محمد بن سلمان كمان أن يبادر، يعني بلشوا بأنه أن بس تتحرك السعودية مختلف مسألة. ليه ليه؟ يعني تسونامي. عرفتي كيف؟ يعني مش هيك، بدها قرار من الأمير محمد إنه مؤسسة الملك سلمان خلص فتحت، يعني تفتح.